السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وبصحة جيدة وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو. فيديو جديد خاص بالجلابة المغربية مع اقتراب شهر رمضان المبارك، اللهم بلغنا اياه بصحة وعافية. معروف عند النساء العربيات والمغربيات بالخصوص خياطات جلبات للشهر الفضيل ولعيد الفطر. انا اليوم اختاريت معكم جلبات بخدمة الرندة، خدمة الرندة اللي كتبقى على طول ما كديموضاش. اختاريت لكم جلبات كيجيو راقيين في اللبسة، متنوعين لا من ناحية التوب ولا الفصالة ولا الرشمة. نبدا معكم باول موديل، هذا الموديل اللي عامل ضجه واكثر اكثر طلبا، جلبه دو بياس القميص بالجلابه. القميص مخدوم بالرنده والطرز، الطرز كيجي جهه الصدر وجهه الكمام. تقدر تلبس القميص بوحدو وكذلك تقدر تلبسه مع الجلابه ديالو. الجلابه اللي كتجي مخدومه بالرنده، سواء الرنده غورميت او الرنده حصيره، الاختلاف فقط كيكون في التوب وفي اللون. هذا الموديل كيجي متحف وراقي واكثر اكثر طلبا. وندوز معكم لهذا الموديل، جلبه غزاله متحفه كتجي كتحمق، مخدومه بالرنده بفصاله مخزنيه. الرنده مخدومه باللوينات والطرز حتى هو باللوينات، الطرز في الكمام والكتاف وفي الصدر، وحتى الضرس مخدوم باللوينات. جلابه غزاله كتحمق متحفه، وهاد الجلبه هادي مخدومه اللون في اللون، الطرزه والرنده مخدومين في لون الجلابه، وحتى هي بفصاله مخزنيه كتجي غزاله وراقيه في اللبسه ديالها. وندوز معكم لهذا الموديل اللي جلابه بالقميص ديالها مخدومين اللون في اللون، نفس اللون ديال الرنده ديال الثوب، كتجي حتى هي زوينه وراقيه في اللبسه ومتحفه. وهذا الموديل هذا كتجي جلابه دو بياس مخدومين بالرنده وبالطرزه المسلول، يعني كنجبروا هنايا الطرز المسلول في الكمام وفي الصدر، كتجي زوينه وراقيه في اللبسه ديالها. صراحه جلبات كاملين كيحمقوا، وحده كتحنتك في وحده. هيدا اللي مازال ما خيطتي جلابه تاخذ فكره، تاخذ سكرين ديال الجلابه، وتبارك الله ما شاء الله الصناع التقليديين عندنا كيتقنوا اي رسمه جبتيها لهم غادي يتقنوها لك. نتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وتستفدوا منه. شكرا على المتابعه، الى اللقاء، نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. فرجه ممتعه. نوضع الغزالة باش تجلس المسرارة، زين وخايس لاب واحد النهار غادي تسالا. نوضع الغزالة باش تجلس المسرارة، زين وخاي عجاب واحد النهار غادي تسالا. شوفي رقلي بضراب وحدك لي فتحتي بابو، شحال من غزالة قبلك ما لقات له جواب. ليكي ملكت القلب را الحب قريت كتابو، حروفك فش صفحة ما دريت الأحزاب. شوفي رقلي بضراب وحدك لي فتحتي بابو، شحال من غزالة قبلك ما لقات له جواب. وليكي ملكت القلب را الحب قريت كتابو، حروفك فش صفحة ما دريت الأحزاب. لا زين لا زين الأفعال قالوا الوالا، ملكتني باللين والعقل اش نعمل بالخالة. لا زين لا زين الأفعال قالوا الوالا، ملكت قلبي باللين والعقل اش نعمل بالخالة. نوضع الغزالة باش تجلس المسرارة، زين وخايس لاب واحد النهار شافك القلب قبل ما العينين ينوبوا، أول مرة روحي قبل عيني تحاب. قولي رقولك ذهب يسمعوه الجبال يدوبوا، في كل كلمة شهد سبحان لي وهاب. شوفي رشافك القلب قبل ما العينين ينوبوا، أول مرة روحي قبل عيني تحاب. قولي رقولك ذهب
شهد صباحا لي وهاب زينها ما يتشاف بالنظر ما يذوق من ولا مكتني بالحياة وبالصبر اش نعمل بالخالة زينها ما يتشاف بالنظر ما يذوق من ولا ملكت قلبي بالحياة وبالصبر اش نعمل بالخالة نضال خزانة باش تجلس المسرانة زين وخايز لاب واحد النهار غادي تسالة نضال خزانة باش تجلس المسرانة زين وخاي عجاب واحد النهار غادي تسالة جيبولي المسرانة مسرانة انا صبرت سالة سالة جيبوا لي المسرارة المسرارة أنا صبري تسالة تسالة نضال غزالة باش تجلس المسرارة زين وخايس لاب واحد النهار غادي تسالة نضال غزالة باش تجلس المسرارة زين وخاي عجاب واحد النهار غادي تسالة شوفي رقلي بضراب وحدك لي فتحتي بابو شحال من غزالة قبلك ما لقات له جواب لكي ملكت القلب را الحب قريت كتابو حروفك فشي صفحة ما دريت الأحزاب شوفي رقلي بضراب وحدك لي فتحتي بابو شحال من غزالة قبلك ما لقات له جواب ولكي ملكت القلب را الحب قريت كتابو حروفك فشي صفحة ما دريت الأحزاب لا زين لا زين الفعال قالوا الوالا ملكتني باللين والعقل اش نعمل بالخالة لا زين لا زين الفعال قالوا الوالا ملكت قلبي باللين والعقل اش نعمل بالخالة نضال غزالة باش تجلس المسرارة زين وخايس لاب واحد النهار شافك القلب قبل ما العينين ينوبوا أول مرة روحي قبل عيني تحاب قولي رقوا لك ذهب يسمعوه الشبال يدوبوا في كل كلمة شهد صبحان لي وهاب شوفي رشافك القلب قبل ما العينين ينوبوا أول مرة روحي قبل عيني تحاب قولي رقوا لك ذهب كلمة شهد صبحان لي وهاب زينها ما يتشاف بالنظر ما يذوق من ولا ملكتني بالحياة وبالصبر اش نعمل بالخالة زينها ما يتشاف بالنظر ما يذوق من ولا ملكت قلبي بالحياة وبالصبر اش نعمل بالخالة نضال خزانة باش تجلس المسرارة زين وخايس لاب واحد النهار سالة سالة جيبوا لي المسرارة المسرارة أنا صبري تسالة تسالة
الوضع الغزالة باش تجلس المسرارة زين وخايس لاب